قناة ذاكره المدينه، مساء الخير عليكم مباشرة من مدينة افران، في اطار يعني المواكبه ديال فعاليات المهرجان افران الدولي. كنستضيفوا مجموعة من الفعاليات، سواء الاقتصاديه، الرياضيه، الفنيه، وذلك من اجل يعني نتحدثوا شوية على المهرجان هذا وكذلك حول الجديد ديالهم. معايا الان نجم الاغنية الشعبيه، الفنان الغني عن الذكر، فنان الاطلس، وفنان يعني اللي معروف كثير في المغرب، اللي هو سي احوزار، اللي معايا اليوم ان شاء الله من اجل التحدث على هذا المهرجان وكذلك حول الجديد ديالو. سي احوزار، مرحبا بك على قناة ذاكره المدينه. شكرا، مرحبا بكم على الاستضافة الكريمه. سي احوزار، انت في مدينة افران، تحدثنا شوية على مدينة افران وعلى المهرجان ديال مدينة افران 2017. مدينة افران، انا واحد من القاطنين ديال مدينة افران. مهرجان ديال افران هذه عامين كيدار، تبارك الله مبدل بزاف، جايب واحد الجهد كبير اللي شاركوا فيه بزاف ديال الثقافات، الالوان المغربية والالوان الاجنبيه. هذا العام داز تبارك الله داك الشيء، عامين هذه المهرجان كيدوز واعر. فيما يخص يعني المشاركات ديالك على المستوى مجموعة من المهرجانات، افران، اشنو القصة ديالك مع افران؟ افران، انا شاركت عام الاول 2016، شاركت في المهرجان ديال افران وكانت معنا نجاة عتابو، كريم الصاهر، لطيف رأفات. وهذا العام خصهم يبدلوا، اللي داز ما خصوش يعاود يدوز. واليوم انا ما خدمتش، طلعت باش نجي نشوف انا، نتفرج شوية ونشوف الاجواء ديال الاقليم ديالنا ونشوف ونتلاقاو مع الوجوه ديالنا وهذا الشيء اللي بالنسبة للجديد الفني ديال النجم احوزار، 2016 كيفاش دازت؟ دازت كما تعرف انا مجموعة يعني من السهرات داخل وخارج الوطن. 2017، دونا على 2017. 2017 الجديد كاين، غادي يخرج وقيل هذا الاسبوع هذا اللي غادي يخرج. ارزق في يد الله ماشي في يد بنادم، شحال من واحد راه غناه وشحال من واحد محن. هذا هو الجديد غادي يخرج ان شاء هذا الله. موجود ان شاء الله. موجود. هذا الجديد ديال احوزار 2017. 2017 غادي يخرج ان شاء الله. بالنسبة للمشاركات والسهرات يعني داخل الوطن، خارج الوطن، واش كاين برنامج في هذا الصيف هذا؟ كاين برنامج. البارح دوزت مهرجان ديال القصر الكبير، كان اقبال كبير، وعندي عده مهرجانات هذا العام ان شاء الله. عندي جولة مع اتصالات المغرب، عندي مهرجانات ديال كاين عكراش، كاين بوزنيقه، كاين الرباط، كاين مارتيل، كاين طنجه، كاين عده مهرجانات الحمد لله. نعم. سي احوزار، كلمة للجمهور والعشاق ديال احوزار. العشاق ديالي والجمهور ديالي كنسلم عليه وكنبغيهم كما كيبغيوني، وكنتمناو يتبعوا المسيرة ديالي وما ينساوناش حيت حنا ما غاديش ننساوهم، وتبارك الله عليكم. نعم، كلمة اخيرة لجريده ذاكره المدينه. شكرا على ذاكره المدينة وعلى الاستضافة اللي تلاقينا، ونتمنى ان شاء الله الامور تدوز بخير وعلى خير، وهذا شرف ليا باش تلاقيت معكم في مدينة افران، وتبارك الله كل شيء داز مزيان. شكرا. شكرا شكرا. الله يبارك. تبارك الله، تبارك الله. الله يعزك.